السلام عليكم شيخ إتيديون، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي أحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم المزيد من التوفيق والنجاح. بيان سور هذا هو لوبجيكتيف ديالنا، إن شاء الله تجيبوا دي بون نوت في ليكزامان ناسيونال في لا فيزيك، وبيان سور ديروا لي غران زيكول لي بغيتو. دونك في هاد لا سيونس اون فا ابوردي كيلكو برينسيپ فوندامونتو اللي بقاو لينا. هي غتكون لا ديرنيير سيونس في لي ترانسفورماسيون نوكليير. غادي ندويو على loi de décroissance concernant l'activité, concernant la masse, concernant le nombre de mondes, etc. Bien sûr, وقبل ما نبداو هاد الشيء هذا، وبيان سور اللي غادي يكون فيه quelques notions اللي خاص l'étudiant يضبطها، نقول لكم suivez moi jusqu'à la fin de cette séance. Donc, في les séances précédentes دوينا على loi de décroissance radioactive. وبيان سور كنا قلنا loi principale هو هذا n de t égale à n0 exponentielle moins lambda de t. Ou bien sûr, شنو قلنا عندي واحد l'échantillon, دوينا داكشي en détail. عندي واحد l'échantillon, donc à t égale 0, voilà. Ou après une durée, هنا عندي après une durée, هنا l'instant t. Donc à t égale 0 كان عندي واحد l'échantillon radioactif, bien sûr l'uranium par exemple. وناخذ باغ اكزومبل ليشونتيون لاسبي ديالو غادي يولي هو هذا. دونك شنو قلنا هنا؟ قلنا بان ان دو تي هي الغيستونت، سي لا كونتيتي ماتيغ ولا لو نومبر دو نوايو غيستونت، يعني نقدر نرمز ليها بان ار دو تي راه هي ان ار، يعني لو نومبر دو نوايو غيستون. الغيستون هنا بيان سور ديما ملي كنقول غيستون راني من لوريجين، من البير هو اليورانيوم. شحال بقى منه هنا؟ بقاو دو، دونك ان ار هي دو. قلنا ان زيرو عندها دو ديفينيسيون اوسي. ان زيرو سي لو نومبر دي نوايو ا لانستون تي ايغال زيرو. ا لانستون تي ايغال زيرو ها هي. كان عندي 5. او بيان لا بغينا ندير ديفينيسيون ديال ان زيرو في لانستون تي، شنو هي ان زيرو؟ سي لو نومبر دي نوايو توتال اللي هو اوسي 5. دونك ان دي لو نومبر دي نوايو ديزانتيغري. شحال ديزانتيغرا؟ كانوا بيان سور 5، شحال بقاو 2 ديزانتيغرا 3. وقلنا بيان سور هاد 3 راه هي 5 موان 2، يعني هي ان زيرو موان ان دو تي. جبدنا لوا اخر اللي هو شنو هو؟ هذا لوا ديال ديزانتيغري ان زيرو موان ان دو تي. شنو هي؟ ان دو تي هي ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. بيان سور غادي يعني اون ديتاي، دونك هنا غير واحد لابريفياسيون دغيا. دونك هي ان زيرو فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان لامدا دو تي. هنا اشنو لقينا؟ لقينا بان la courbe ديال n de t, la courbe de n de t en fonction de temps, وشنو كيبدا من n0 و décroît vers 0 في البلوس l'infini. Par exemple, هنا كان عندي 5، شحال بقاو؟ الغيستون شحال؟ n de t الغيستون شحال بقاو؟ 2. Après une durée غيبقى لي 1. Après une durée ما يبقى والو. Donc شنو كيوقع؟ n de t décroît jusqu'à ce qu'il s'annule. Par contre n d كلقيناها، وبيان سور هادشي راه شرحناه اون ديتاي في لي سيونس بريسيدونت. دونك لو نومبر دي نوايو ديزانتيغري شحال كان هنا؟ ان دي كان زيرو. علاش؟ باقي ما ديزانتيغرا والو. ا تي ايغال ان انستون تي ديفيرون دو زيرو شحال ديزانتيغرا؟ لقيت 3 نوايو كانوا عندي هنا مابقاوش، هاهما ولاو توريوم، يعني ديزانتيغراو تحولوا ترانسفورمي. اما نسميها ديزانتيغري ولا نسميها ان ترانسفورمي تي ترانسفورمي باش ما تسحبش ان ان تي. بيان دونك لقيناها بادية من 0 و elle tend vers une valeur maximale اللي هي n 0 مالها؟ كيبان لك ان n 0 راها كونستونت، n de t décroît et n d croît au cours du temps. سور هادو دي البرانسيپ اللي هما مهمين. وجمعنا بيان سور في كورب واحد ان دي و ان تي. بيان سور كان لا كورب ديال ان تي بحال هكا و ان دي طالع، وقلنا الانترسيكسيون شنو هي؟ لقينا لا دات هي تي ان دومي بيان سور بالديمونستراسيون. بيان واحد المسألة مهمة هي أن هاد ان زيرو شنو هي؟ ان زيرو شنو هي؟ ندي هذا هنا، هاد ان زيرو ندي هذا هنا، شنو يولي؟ غتولي عندي ان زيرو هي ان دي بلس ان تي. ان زيرو شنو هي؟ هي ان دي بلس ان تي. هادي انفورماسيون عقل عليها بيان سور، هادشي راه شفناه في لا سيونس بريسيدونت. ان زيرو هي بيان سور الغيستونت بلس ديزانتيغري. ان زيرو شنو هي؟ قلنا هي ان دي بلس ان تي. بيان سور هادشي خدمنا به في لا سيونس بريسيدونت. جو ريكابيتولينا وصافي. بيان دونك ان زيرو هي ان دي بلس ان تي. فاش غينفعني هادشي؟ رد معايا البال. دونك ان زيرو مالها كونستونت. في ليكزارسيس رد معايا البال، بارفوا اش كيقول لك؟ كيعطيك ان 1 ان 2 ان 3
كيبقى يكثر عليك في لي زانديس. انت شنو كتعرف؟ ان ان زيرو كونستانت. يعني مثلا عندك ان زيرو égale par exemple 1,5 fois 10 à la puissance 14 نويو. كيقول لك n1 égale 2,3 10 à la puissance 10 noyaux. Voilà. N2 il y a par exemple 1,8 fois 10 à la puissance 8 noyaux. Bien. دونك شنو كنلاحظ من هنايا؟ يقدر هاد ان زيرو هادي ما يسميهاش ان زيرو، هو يقدر يسميها ان 3، يقدر يسميها ان 3. اش كندير انا؟ ما كنديرش في لي زانديس، كنشوف لي فالور اللي عاطينينا. ديما ان زيرو هي الماكسيمال، ديما ان زيرو هي الماكسيمال. على هاد لاكورب هذا فين كيمشي الان زيرو. هاد لاكورب هذا اشنو هي لا فالور ماكسيمال ديالو؟ هي ان زيرو. دونك ان زيرو كنشوف انا غير لو شيفر، الا كان لو شيفر ماكسيمال هذيك هي ان زيرو. متفقين؟ دونك هنا كيبان لي انه الماكسيمال فيهم شنو هي هادي فوا 10 على بيسونس 14. اذا هذه الماكسيمال ناخذ ان زيرو، سوا سماها ان زيرو ولا سماها ان 3 ولا ان 5، ما كنتصورش انا لي زانديس، كنشوف غير لا فالور ماكسيمال. كل اللي عنده لا فالور ماكسيمال راه هي بيان سور ان زيرو. بيان. دونك لاحظ معايا هنا اش كنقول. مثلا نقول لك ان 1 اش كتساوي؟ غتقول لي ان 1 تساوي ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. متفقين ياك؟ شنو هي ان 1؟ ان 1 هو لو نومبر دي نوايو ريستون، لان الان زيرو ماكسيمال، اذا اللي قل منها تكون ان دو تي. متفقين ياك؟ مزيان. ان دو تي مثلا هنا في الانستون تي 1، يعني الغيستون كيف يقول لي الغيستون في الانستون تي 1 كنعطي هادي. اللي قال لي الغيستون عطيني ليكسبرسيون ديال الغيستون في الانستون تي 2، نقول لي ان 2 ايكال ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا فوا تي 2. كنلاحظ انا هنا شنو درنا؟ كتبنا لوا دي كرواسونس راديو اكتيف ياك بالنسبه لان 1 والان 2. ان 1 في الانستون تي 1، ان 2 في الانستون تي 2، ولكن ديما هنا عندي ديما هنا عندي ان زيرو. هذا هو اللي داير بغيت نوصل لك هنا، هو انه كيختلفوا لي دات. اش كيوقع الان دو تي؟ كتبدل. هنا شحال بقى ان دو تي؟ ان دو تي كان 2. مثلا جيت عندنا وعدت لك واحد ليشونتيون اخر، اشونتيون اخر بقات اورانيوم وحده، ها هي اورانيوم وحده. اذا هنا نسمي هذه ان تي. شحال ان تي؟ نسميها ان تي 1 شحال؟ بقى ليا 1 ولا بقى ليا 2. وفي ان تي في الانستون تي 2 شحال كتساوي ان تي هنا؟ ان تي 2 كتساوي بيان سور الريستون هو 1. من هنا لهنا شحال دازت اون ديوغي ابري اون ديوغي. كيل ديوغي؟ تي 1. شحال الريستون في تي 1؟ الريستون هو 2. من هنا لهنا داز ديوغي تي 2، هنا نسمي هذه تي 2. متفقين؟ الانستون تي 2. من هنا داز تي 2، هذه كانت تي 1 ها هي، ومن هنا لهنا الانستون تي 2. متفقين؟ دونك هذه هي تي 2. هذا الباساج هذا شنو هو؟ مشى ليا بيان سور فيه بيان سور اوتر نوايو. متفقين؟ مشات ليا اوتر نوايو. شحال الغيستون هنا؟ الغيستون بيان سور هي ان سول نوايو. اذا اش كيوقع الان دو تي؟ اش كيوقع الان دو تي او كور دو طون؟ ان دو تي او كور دو طون ديكروا. كتلاحظ معايا هنا ها هي ان 1 شحال؟ ان 2 شحال؟ اذا اش كيوقع ليا؟ ديكرواسونس ديال اش؟ ديال ان اللي هي ان دو تي او كور دو طون. باغ كونطخ ديما هنا عندي اللوا ديالي شنو هو؟ فيه هاد ان زيرو ها كونستونت اللي كتبدل هي هادي. وشكون اللي كيبدل لي ان؟ هي لا دات تي. بيان سور ان زيرو كونستونت اي لامدا est une constante. Chaque noyau possède son propre lambda. L'uranium عنده lambda ديالو، thorium عنده lambda ديالو، البلomb عنده lambda ديالو، etc. Chaque noyau possède son propre constante radioactive. Donc علاش كيعطيني هذا الشيء هذا؟ بارفوا غير باش نجبد مثلا لامدا، عطيني ان 1 و ان 0 وبغاو مثلا لانستون تي 2 وكيعطيك تي 1 مثلا. هاد تي 1 يقدر يعطيها لك. اش بغا هو؟ بغا لانستون تي 2 ما عندوش، كيعطينا دي دوني كاملين تي 1 و ان 0 ان 1. اش بغا خاصني؟ كيعطيني هادي باش نجبد لامدا. اش غادي نقول ليه؟ غادي نقول ليه ان 1 سور ان 0 واش كتساوي؟ اكسبونونسيال موان لامدا تي 1. بيان سور غادي دوينا عليها اون ديتاي في لي سيونس اللي فاتوا. دونك انا شنو بغيت لامدا مثلا ندخل الان غتولي عندي الان ديال، وندخل الان ونقلب
ماشي بيان سور بين اون ديتاي ان زيرو على ان اش كتساوي؟ غتساوي لامدا تي ان. اذا لامدا اش غتساوي؟ هي الالين ديال ان زيرو سور ان ان سور اشنو؟ سور تي ان. هذه هي لامدا. لقينا لامدا، قلت لكم هو عاطينا ان زيرو ان ان وعاطينا تي ان. كيعطيني هو هاد لي دوني كاملين غير باش نجبد لامدا. جبدنا لامدا نعوض انا، غتولي عندي ان 2 اش كتساوي؟ ان زيرو اكسبونونسيال موان الالين دو ان زيرو سور ان ان فوالا سور هادشي كامل سور تي ان. هادشي كامل فاش مضروب؟ مضروب فوا تي 2. جيب بيان سور هادشي هذا هنا وكندخل بيان سور الالين باش نجبد تي 2 باغ اكزومبل. دونك هادو دي برانسيب عقل عليهم على ان ان زيرو كونستونت مي ان دو تي اي ان دي بيان سور فاريابل. ان دو تي ديكروا اي ان دي بيان سور كوا او كور دو طون. ماتنو غادي ندوي على نوسيون جديده اللي هي امبورطون اللي هي بيان سور شنو هي؟ بيان سور لاكتيفيتي. لاكتيفيتي وركز معايا مزيان. لاكتيفيتي كنرمزوا ليها سوا بأ كبيره او بيان بأ صغيره. علاش كنرمزوا لها بأ؟ لانها كتبدا بأ، لو نون ديالها كيبدا بأ اكتيفيتي. شنو هي لاكتيفيتي؟ لا ديفينيسيون ديالها سي لو نومبر de désintégration. C'est le nombre de désintégration dans une seconde. C'est le nombre de désintégration dans une seconde, bien sûr. Donc, رد معايا البال. Bien sûr, son unité dans le système international, voilà, est le Becquerel. Donc, كنحسبوها هي بالبكريل بيان سور. هاد لاكتيفيتي هادي بيان سور سافون فرونسي هذا بكريل. دونك شنو قال لي؟ سي لو نومبر دو ديزانتيغراسيون dans une seconde. Son unité bien sûr في le système international هي البكريل. دونك باش ناخذوا هاد définition d'une manière plus simplifiée، l'activité شنو هي؟ c'est le nombre de désintégration dans une seconde. يعني عندي واحد ليشانتيون فيه مثلا 3000 نوايو انستابل. فهذاك 3000 مثلا كديزانتيغرا ليا مثلا 120 نوايو pendant une seconde. إذا شحال كتساوي ا؟ كتساوي 120. علاش؟ لأن pendant une seconde شحال ديزانتيغرا؟ 120. إذا شحال لو نومبر دو ديزانتيغراسيون، لو نومبر دو ديزانتيغراسيون pendant une seconde شنو هي؟ هي لاكتيفيتي. في اشانتيون آخر عنده ا ديالو مثلا كديزانتيغرا فيه 1,5 fois 10 à la puissance 8 نوايو. فاهمين؟ إذا لو نومبر دو ديزانتيغراسيون اللي كيكونوا في اون سكوند هي شنو هي؟ هي لاكتيفيتي ا. يعني مثلا إلا قال لي واحد ليشانتيون كديزانتيغرا فيه 100,000 نوايو pendant 3 minutes. 100,000 نوايو pendant 3 minutes. وأنا قال لي يعطيني ا. شنو هي ا؟ سي لو نومبر دو ديزانتيغراسيون دون زين سكوند. اش كندير؟ نشد هذاك 100,000 ياك، نشد 100,000 ونقسم على اش؟ على 3 فوا 60. اش غادي نلقى ديك الساعه؟ غادي نلقى لو نومبر دو ديزانتيغراسيون دون زين سكوند. لانه قال لي هو 100,000 اش؟ 100,000 قال لي هو 100,000 ياك بوندون اش؟ بوندون 3 minutes. وانا شنو عندي؟ عندي ا لو نومبر دو ديزانتيغراسيون فاش؟ في اون سكوند. اذا ا اش غتساوي؟ غتساوي ليا تو سامبلومون هذا في هذا على هذا. عارفين؟ اذا تولي عندي هي 100,000 ها هي سور 1 في 100,000 راهي بيان سور 100,000 سور 3 اش 3 مينوت. خصني نحولها فاش نضربها فوا 60. اذا لقيت لاكتيفيتي. عطاني شي حاجه بالاور ولا بالجور ولا ديما خصني نلقى لو نومبر دو ديزانتيغراسيون دون اون سكوند. الا قال لي 100,000 ديزانتيغراسيون بوندون 3 مينوت، لا انا خصني نحول اش؟ لون سكوند. يعني شحال فيها في سكوند؟ شحال من ديزانتيغراسيون بوندون اون سكوند؟ وهكذا.
Donc, est-ce qu'elle désigne aussi A désigne la vitesse de désintégration. ملي كنقول أنا واحد l'échantillon qui désintègre مثلا pendant une seconde مثلا 1000 ماشي بحال اللي قلت لك واحد l'échantillon آخر لو نومبر دو ديزانتيغراسيون فيه 2000 في كاينه كبيره هي ديال 2000 علاش pendant une seconde هنا كديزانتيغراو 2000 هنا pendant une seconde يلاه كيديزانتيغراو 1000 يعني لا فيتيس دو ديزانتيغراسيون السرعه ديال ديزانتيغراسيون في كاينه كبيره هنا علاش لانه في خلال ثانيه كيبقاو 2000 نويو سي ديزانتيغر دونك في هذا ليشانتيون اخر اللي فيه 2000 كيبقاو عندي 2000 ديزانتيغراسيون بوندون اون سكوند ملي كنقول 2000 عندي نويو راه نويو كتحول يعني شاك فوا عندي ترانسفورماسيون ديال واحد لو نويو اذا بويسكو عندي واحد لو نومبر كثير كيتحول ليا فاش في اون سكوند يعني هنا لا فيتيس دو ترانسفورماسيون لا فيتيس دو ديزانتيغراسيون اللي هي ا هي لا فيتيس دو ديزانتيغراسيون كتكون كبيره اذا شنو هي ا نقدر نديزينيها باش كوم ديفينيسيون نقول سي لا فيتيس دو ديزانتيغراسيون pendant bien sûr une seconde. Donc لاحظ معايا هنا غادي نجي لهنا وغادي bien sûr ناخذ la définition ديالنا l'activité voilà c'est le nombre de désintégration pendant une seconde. L'activité c'est le nombre de désintégration pendant une seconde. C'est la vitesse de désintégration pendant une seconde. Très bien. لاحظ معايا هنا اشنو كنا قلنا حنا قلنا بان ان زيرو مالو égale à tout simplement n de t plus nd. ندخل لا فارياسيون على ليكواسيون ديالي غتولي عندي دلتا ان زيرو ندخلو لا فارياسيون يعني دلتا égale دلتا ان تي plus دلتا ان دي. ان زيرو شنو قلنا عليها قبيله est une constante ان زيرو constante. Bien donc automatiquement la variation ديالها غتساوي زيرو لان شنو هي لا فارياسيون سي ان زيرو final moins 1 0 initial هذه الفارياسيون ديما ليطا فينال موان ليطا انيسيال هادو 1 0 ما فيهاش ايطا انيسيال ايطا فينال 1 0 كونستونت ما فيهاش ايطا فينال ايطا انيسيال يعني ان 1 0 فينال كتساوي 1 0 انيسيال هاد لو فاكتور كونستونت شكون اللي كتبدل قلنا قبيله ان دو تي اي ان دي دونك كتساوي دلتا ان دو تي بلس دلتا ان دي. Bien, donc هذا variation puisque les deux sont égaux يعني غتولي عندي delta nt voilà plus delta nd égale bien sûr 0 donc automatiquement delta nd à quoi est égal il y a bien sûr delta nt. ناخذ هاد الروا هذا رد معايا البال انا شنو عندي pendant شنو هي دلتا ان دي شنو هي دلتا ان دي سي لو نومبر دي نويو ديزانتيغري pendant une durée دلتا تي بقينياك شنو هي دلتا ان دي tout simplement c'est ou bien sûr هادشي راه واضح c'est le nombre ان دي يعني ديزانتيغري c'est le nombre voilà de désintégration, c'est le nombre de désintégration, voilà, pendant une durée delta t. متفقين ياك؟ إذا وحنا شنو قلنا؟ قلنا بأن l'activité c'est le nombre de désintégration pendant une seconde. أما هذه delta n d شنو هي؟ C'est le nombre de désintégration pendant une durée delta T. Très bien. Donc, شنو هي A règle de 3 هنا A égale delta nd على هذا في هذا على هذا fois une seconde يعني fois 1 يعني بقات هي نفسها sur delta T. واخا القضيه ديال لا règle de 3 كتكون valable mathématiquement ولا كنا كندويو على une fonction linéaire mais هنا pour simplifier هي هذه. L'activité, c'est le nombre de désintégrations dans une seconde et delta nd, c'est le nombre des noyaux désintégrés pendant durée delta t. شنو هي delta nt? C'est le nombre de noyaux restants pendant une durée delta t.
Bien. Donc لاحظ معايا هنا نعوض شنو هي دلتا ان دي هي موان دلتا ان تي غنعوض هذه هنا غتولي هي موان دلتا ان تي سور دلتا تي. دونك الا كنا بيان سور خدامين في كور ديوغي وحنا توجور بيان سور غنكونوا خدامين في ا في كور ديوغي بيان سور ا هو لو نوع دو زانتيغراسيون دون اون سكوند يعني خدام في واحد الانترفال دو طون اللي هو فابل. اش نقدر نقول تمايا نقدر نقول ا ايغال ا دي ديال ان تي بيان سور موان سور دي تي. نقدر نحيد لا فارياسيون هذه ما تبقاش عندي دلتا تولي دي ان تي سور دي تي بيان سور ملي كتكون خدام في انترفال دو طون اللي هو فابل. دونك هذه هي لا رولاسيون بيان سور اللي كيشوفوها التلاميذ وكتجيهم ديراكتومون في لي زيكزارسيس بارفوا ميجناها. ها هي ميجناها من لا ديفينيسيون دو ا. بيان دونك بعد ما وصلنا لهاد ليكريتور هذه رد معايا البال اشنو نقدروا نوصلوا هنايا. نقدروا نوصلوا بليزيور شوز اللي هما مهمين. رد معايا البال ا ايغال موان دي سور دي تي ديال ان دو تي. شنو هي ان دو تي؟ ان دو تي هي ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا دو تي. بيان سور ان زيرو شنو قلنا قبيله؟ كونستونت. شكون الفاريابل هنا؟ هو لو طون. دونك عندي هنا كونستونت فوا فاريابل. اش كنديروا الكونستونت؟ كنخرجوا بحال هادشي شفنا في السويفي. دونك نخرجوا هنا دونك تولي عندي هي موان ان زيرو دي سور دي تي ديال اكسبونونسيال موان لامدا دو تي. شنو هي دي سور دي تي؟ راه بحال اللي قلت لك بحال هكا موان ان زيرو مع كاين بعض التلاميذ اللي كتبرزطوا القضيه اكسبونونسيال موان لامدا تي بريم دي سور دي تي يعني دي هي الديريفي ديال هاد لا فونكسيون هادي ساشون كو لو طون اي فاريابل. اش بيقول لك هنايا؟ دونك شنو كنا قلنا قبل؟ كنا في لي كاركتيرستيك ديال الاكسبونونسيال اكسبونونسيال او لي اكس بريم راه هي او لي اكس بريم نورمالمون اكسبونونسيال او لي اكس. هذاك الشيء اللي غنطبق هنا غتولي عندي هي موان ان زيرو. عطيني الديريفي ديال هادي هي موان لامدا تي بريم اكسبونونسيال موان لامدا تي. دونك هنا عندي كونستونت فوا فاريابل. اش كيبقى عندي ملي كنقول لك 2 اكس بريم؟ شنو هي؟ هي 2. اذا كونستونت فوا فاريابل ماتيماتيكمون بارلون كيبقى لك الكونستونت. اذا كونستونت فوا فاريابل غيبقى هي الكونستونت. الموان مع الموان غتولي بوزيتيف. دونك تولي عندي ان زيرو لامدا اكسبونونسيال موان لامدا تي. هذه هي ا دو تي. تري بيان. دونك بيان سور من هاد لا لوا هذا نقدر نقول ا دو تي اشنو نقدر نجبد منه هنايا؟ ا دو تي ايغال ان زيرو لامدا اكسبونونسيال موان لامدا دو تي. نقدر بيان سور نمشي واحد التراجي. اشنو نقول؟ نقول ا لورسكو تي ايغال زيرو. وبيان سور هاد ا دو تي شنو هي؟ ا دو تي اش غتقول لي؟ سي لاكتيفيتي دي نوايو ريستون. ا دو تي هي لاكتيفيتي دي نوايو ريستون. حقا شنو هي ان دو تي؟ ميجناد ا دو تي. قلنا ان دو تي يعني هنا ا دو تي. مزيان. ا دو تي ميجنا من ان دو تي. شنو ان دو تي؟ ان دو تي هو لو نومبر دي نوايو ريستون. اما ا دو تي شنو هي؟ هي لاكتيفيتي دي نوايو ريستون. دونك الا قلنا ا تي ايغال زيرو حقاش هنا بيان سور فاري اون فونكسيون دو طون لان ان زيرو كونستونت و لامدا كونستونت. اذا اللي كيتحكم في اللي كيخلي فاريابل هي بيان سور لو طون. اذا الا قلنا ا تي ايغال زيرو اوتوماتيكمون غنقول ان زيرو لامدا اكسبونونسيال موان لامدا فوا زيرو. عوضنا غير لو طون بزيرو. لامدا فوا زيرو هي زيرو اكسبونونسيال زيرو هو 1. اذا بقى لي هنا بقات لي ان زيرو لامدا هذه لا فالور دو ا تي ايغال زيرو. وملي كنقول ا تي ايغال زيرو شنو هي؟ راه هي ا زيرو. دونك ا زيرو اش كتساوي؟ لامدا نبدل الترتيب هنا لامدا فوا ان زيرو. دونك لا لوا هنا شنو هي ان زيرو فوا لامدا؟ شنو هي ان زيرو فوا لامدا؟ شنو هي؟ ان زيرو فوا لامدا هي ا زيرو. دونك اوتوماتيكمون لا لوا devient a de t égale a زيرو exponentielle moins lambda de t. دونك شنو هي هادي؟ شنو هي a de t؟ دونك a de t هي normalement a de t هي l'activité donc شنو هي a de t؟ a de t tout simplement هي l'activité
des noyaux كما قلنا restants. Bien, شنو هي A0 A0 l'activité des noyaux initial ou là l'activité des noyaux totale à l'instant T. ديما N0 عندها علاقة مع A0 N2T عندها علاقة مع A2T etc. بيان دونك رد معايا البال نقدر نقول هادشي بيان سور نقدر نزيد نديفلوبيه رد معايا البال بدل لي الترتيب ديال هادو غتولي عندي A2T à quoi est égal c'est lambda fois N0 exponentielle moins lambda de T. شنو هو الغروندور هذا N0 exponentielle moins lambda de T بيان سور هو N de T كنعرفوه إذا تولي عندي A de T اش كتساوي هي لامدا فوا N de T. إذا الرقم معايا هنا إلا قلنا A0 هنا N0 إلا قلنا A de T هنا N de T. إذا إلا قلت هنا A1 اش غادي نقول لامدا NA. إلا قلت A2 لامدا N2. دونك A et N sont proportionnels. شنو هو الفاكتور دو بروبورسيوناليتي هو بيان سور لامدا ولامدا بيان سور est une constante radioactive. هنا رد معايا البال ملي تكون عندك واحد ليكواسيون خدامت في واحد ليكواسيون كدير واحد لابليكاسيون نيميريك ملي تكون عندك ايكواسيون فيها ا وفيها ان وبيناتهم لامدا فيها ا وفيها ان وبيناتهم لامدا يعني انت خدام بهاد لي زيكواسيون دو سيت جونغ اشنو دير اتونسيون اشنو دير هو ان هذه خاصها تكون توجور بالسكوند موان 1 وهذه مالها بالباكريل وهذه بيان سور سون زونيتي ان لو نور دي نوايو عندك تكون بلو طون مثلا بلو جور موان 1 وتخليها ولا بالاور موان 1 وتخليها ولا بالمينيت موان 1 ولا بالاون موان 1 وتخليها متفقين رد بالك بان هنا في هاد ليكواسيون بالضبط حقاش في ايكواسيون اخرى تقدر تخليها مثلا كنتي خدام مثلا نعطيك مثال ايكواسيون ديال تي ان دومي اش كتساوي تي ان دومي وهي ال ان دو دو كما بينا عليها على لامدا ياك مثلا هو بغى تي ان دومي بغاها بالاون تي ان دومي بغاها بالاون هذه كانت بالاون موان 1 غنخليها لان الاون موان 1 يطلع فوق يولي اون ولكن هنا لا كانت باي يونيتي من غير سكوند موان 1 خصك تحولها لسكوند موان 1 توجور عقل عليها ديما لامدا هنا بالسكوند موان 1 انا غندير لك هنا توجور لامدا تكون بالسكوند موان 1 دونك كيف ما قلنا قبيله A et N bien sûr sont proportionnels. هذا هو لا لوا اللي نبداو خدامين فيه في لا ماجوريتي ديال لي زيكزارسيس اللي فيهم لاكتيفيتي هو هذا وكتلاحظ ان هاد لا لوا مالو كيشبه لا لوا الاول اللي هو ان دو تي. شنو هو لا لوا اللي عندنا ان دو تي كتساوي ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. اذا ملي قلنا ا دو تي ا زيرو اذا كيتشابهوا غير الفرق هادو ان دو تي. شنو ان دو تي هو لو نومبر دي نوايو ريستون le nombre des noyaux restants. 1, 0, le nombre des noyaux initial, ou bien à t égale 0, ou bien le nombre des noyaux total à l'instant t. حتى هنا نفس définition كنبدل غير n ما كنقولش le nombre des noyaux كنقول l'activité des noyaux restants. L'activité des noyaux bien sûr initial في l'instant t égale 0 ou bien total في l'instant t. Bien. Donc concernant la représentation ديال هاد la loi نفس داكشي اللي قلناه في لي سيونس بريسيدونت على ان دو تي. متفقين يعني مثلا بلا مثلا توجور تبقى عندك فهمتي داكشي الاول غتفهم كاع لي لوا كاملين. دونك الا قلت لك ا دو تي اون فونكسيون دو طون اشنو كنا قلنا نعرفوا ا دو تي ا تي ايغال 0 و ا في لانفيني. دونك ا تي ايغال 0 عوض ليا اش كتساوي غتجي هنا تعوض لو طون بزيرو. شحال لقيناها هي ا 0 هذه راه هي ا 0. إذا لالور ا تي إيغال 0 يبدا من ا 0 في لانفيني تقول لي ا في لانفيني وكنقول لانفيني حقاش لو طون ما فيش موال لانفيني يعني هاد لانفيني راه هي بلس لانفيني. اش كتساوي نعوض هي ا 0 اكسبونونسيال موان لامدا فوا لانفيني هي اكسبونونسيال موان لانفيني اكسبونونسيال موان لانفيني 0 في ا 0 هي 0 دونك لالور فين غادي يمشي ل 0 وبيان سور هنا يعطيني ا باش بالباك خال ا 0 sur 2
A0 sur 2 شغل يعطيني هنا T1 دومي. هذاك الشيء كامل اللي قلنا على لا لوا اللي فات كيبقى يتعاود. A0 sur 4 شغل يعطيني هنا؟ غيعطيني هنا 2 T1 دومي اكسيتيرا. متفقين؟ إلا قلت لك ماشي A de T A D اش غتكون A D؟ إلا قلت لك A D نورمالمون غتقول لي A0 l'activité des noyaux initial غتساوي l'activité des noyaux restants plus l'activité des noyaux désintégrés. إذا شنو هي A D؟ غتكون هي بيان سور A0 moins A de T. وشنو A de T؟ نفس البرانسيب. شنو A de T؟ هي A0 exponentielle moins lambda T اللي هي شنو هي A0 فاكتور دو 1 moins exponentielle moins lambda de T. كي غنلقاو لالور ديال A D غنلقاوه كرواسون مي غيبدا من زيرو كيبقى داكشي بيان سور كيتعاود بريسيدونت. إذا إلا بغيت نمثل هذاك A D شنو لقينا؟ قلنا A D l'activité des noyaux désintégrés, bien sûr, il y a A0, facteur de 1, moins exponentielle, moins lambda de T. Donc, on dit AD, voilà, AD en fonction de temps. Il a le temps 0, le principe. Dima قلنا باش نتراسيو واحد لالور خصنا نعرفوا la valeur ديال هاد الفاريابل. La valeur ديال هاد الفاريابل AT égale 0 et AT égale l'infini. إذا لا عوضنا ب 0 exponentielle 0, عوضنا le temps 0. Exponentielle 0 moins 1, 1 moins 1 هي 0 fois A0 هي 0. إذا AT égale 0 l'allure غادي يبدا من 0. نعوضوا l'infini exponentielle moins l'infini. العوضنا ديال l'infini هي moins lambda fois l'infini هي exponentielle moins l'infini هي 0. بقى لي A0 fois 1. إذا فين غيمشي l'allure غادي يمشي بيان سور A0. نفس الشيء إلا قلت لك مثلا الالان ديال A de T. نجي ندير الان دو A de T. هذاك الشيء كامل اللي قلناه ملي دخلنا الالان ملي ريبريزونطينا لي فيغور كاملين ديال ان دو تي هذاك الشيء كيبقى يتعاود في تو لي لوا دو ديكرواسونس كلهم سوا ا دو تي سوا ام دو تي لا ماس داك الشيء غادي نشوفوه كلشي كيتعاود. اذا لا ريبريزونطاسيون اللي دويناها في لي سيونس بريسيدونت خصك تضبطها هذيك. دونك الالان ديال ا دو تي فوالا اون فونكسيون دو طون اش كندير؟ كناخذ لا لوا ديال ا دو تي. اشنو لقيناه؟ لقينا ا دو تي ايغال بيان سور A0 exponentielle moins lambda de T. دخل ln عندك ln de A de T. دخل ln تولي عندك ln de A de T égale ln de A0 ياك ln اللي كنت ندخلنا على البرودوي اش كيدير؟ كيرجع ليا الضرب كيرجعو صوم. اذا بلوس ln exponentielle moins lambda T. بيان سور التلاميذ اللي متبعين هادشي كيبان لهم فاسيل. دونك هي ln ديال A0 ln اش كيدير اكسبونونسيال كيحيد واش غيبقى لي هنا moins lambda de T. Donc نبدل هنايا هاد الكلاسمون moins lambda T plus ln de A0 هذه ln de A de T. بيان اش كيدير هو في الاكزرسيس؟ كيجي هنا فونكسيون افين ديكرواسون. اول حاجه قلت لكم في لا سيونس اللي فاتوا كتب ليكواسيون ديال دروات بويسكو اون فونكسيون افين اش غتجيني هنا ln de A de T égale à 4T plus B. مثلا هنا عطاني مثلا هنايا 100 مثلا واحد لا فالور هنايا فوالا هادشي بالبكريل باغ اكزومبل. هنا باغ اكزومبل عندي 80 مثلا هاد البوان هنايا عطاني 2.3 هادي بالاور فوالا. دونك هنا كا شناهي و بيان سور الكويفيسيون ديريكتور بي بيان سور اوريجين ديزوردوني اوريجين دي زيكريك فوالا. اش غادي نقول؟ غنقول كا ياك اش كتساوي هذه بوان نسميها ا. شنو هما لي كوردوني ديال ا؟ حيد سيدي ما تخلصش لك مع لاكتيفيتي سميها سيدي ام ياك. هاد البوان سميها ام. لي كوردوني ديالها لابسيس ديالها زيرو ها هو لوردوني ديالها شحال 100. هاد البوان سميها ان لابسيس ديالها 2.3 ياك. لوردوني ديالها باش بيان سور 80 ياك. غتقول لي كاش كتساوي؟ غتقول لي هي الديفيرونس دي زيكريك على ديفيرونس دي زيكس. هما لي زيكريك غتقول لي هي 100 موان 80 سور ديما الترتيب نحافظ عليه سور 0 موان 2.3. متفقين؟ بيان. دونك كيبان ان هذا الكوفيسيون ديريكتور راه بيان سور غيكون نيجاتيف. علاش؟ لان لا فونكسيون ديكرواسون. نلقى هذا الشيء هذا نعوضو هنا باش هي 100. اذا جو كومبار اش كيبان لي على ان مالها ك هي موان لامدا كومباري لي هذه ايكواسيون نيميرو
1, هذه équation numéro 2. Donc ln de A de t, ln de A de t, moins lambda هي k. وب شنو هي ln de n 0. دونك نقول لك k هي موان لامدا، وحنا شنو لقينا k مناش من دغوات. اش يقول لك هو؟ يقول لك في ليكزارسيس يعطيك هاد الدغوات هذا بحال هكا، يعطيك هاد لا فونكسيون افين ديكروسونت، ويقول لك ا بارتير دو غراف تروفي لامدا. متفقين؟ دونك غتلقى لامدا، ولا يقول لك ا بارتير دو غراف تروفي تي ان دومي. انت غتلقى لامدا الموان اللي غيكون عندك هنا، هاد لا فالور اللي غتكون نيجاتيف، مع هاد الموان غتلقى لامدا بوزيتيف. ياك؟ بيان، لقيتي لامدا، اتونسيون هادشي خصك تحولو، ياك؟ باش تبقى خدام في لو سيستيم انترناسيونال. 2.3 بالاور، فاش غضرب هادشي تحولو في 3600. لقيتي لامدا اش غتقول؟ غتقول تي ان دومي ايكال ا ln دو 2 سور لامدا. بغا سيدي هو طو اولا تي ان دومي اش كتساوي؟ هي طو في ln دو 2. لقيتي باغ اكزومبل طو، دونك طو اش غتساوي؟ غتساوي تي ان دومي سور ln دو 2. المهم هو انك انت من هنا برومييرمون اش غتلقى؟ توجور غتلقى لامدا. اللي قدر يطلب منك هو تي ان دومي ولا لامدا نيت، تحبس عند لامدا. طلب منك تي ان دومي غتزيد واحد ليطاب، ها هي. طلب منك طو بيان سور غتزيد هاد ليطاب، وبيان سور يقدر يقول لك مثلا اعطيني ا زيرو، غتقول لي هاد بي شنو هي؟ هاد لوريجين بي اللي هي 100 كتساوي ln دو ا زيرو، غتقول لي ln دو ا زيرو ايكالا 100. بي شنو هي لوريجين ديزوردوني، اش كتساوي؟ 100. من خلال الكومباريزون عندي ك هي موان لامدا، هي اللي مضروبه في تي. شتي ها هي تي، شكون اللي مضروب هنا في تي؟ ك. شكون مضروب هنا في تي؟ موان لامدا، اذا ك هي موان لامدا. شنو هي بي؟ هي ln دو ا زيرو، اذا ln دو ا زيرو اش كتساوي؟ هي بيان سور 100. انا بغيت ا زيرو اش كندير؟ نطير الالين، حتى هنا خصني ندخل الالين. شنو ولا عندي دابا هنا؟ ولا عندي ا زيرو اش كتساوي؟ اكسبونونسيال ديال 100. دو سيت مانيير جي كالكولي ا زيرو. كاع هذوك لي رومارك اللي قلنا على ان دو تي كلهم كيتعاودوا على هاد لا لوا ديال ا دو تي. انا غنوريك كيفاش وصلنا ليه، كيفاش وصلنا ا دو تي كتساوي ا زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. تو لي ريبريزونطاسيون اللي درناهم على ان دو تي وعلى ان دي وعلى الالين ديال ا دو تي وعلى الالين ديال ا زيرو على ا دو تي وعلى الالين ديال ا دو تي على ا زيرو، كلشي داكشي كيبقى يتعاد. maintenant غادي نشوفوا لي زوتر لوا. بارفوا كنلقاو في سيغتان اكزرسيس ما خدموش بلو نومبر دي نوايو، ما خدموش بلو نومبر دي نوايو ان، وما خدموش بالاكتيفيتي ا، خدموا بلا ماس، خدموا بلا كونتيتي دو ماتيير، خدموا بلا كونسونطراسيون، خدموا بلو فوليوم. علاش؟ لانه نورمالمون ان نوايو انستابل، ان نوايو انستابل، رد معايا البال، توجور شيرش على ستابيليتي. هي كتكون انديبوندون على ليطا فيزيك دو لا ماتيير. سيتادير كوا؟ يعني ان هاد نوايو كانت سوليد ليكيد ولا غاز، كيف ما كانت ليطا فيزيك ديالها il suffit انها تكون انستابل. توجور شيرش على ستابيليتي، ما سوقهاش واش هي ليكيد ولا سوليد ولا غاز، هي غير واش ستابل ولا انستابل. يعني هنا لا راديو اكتيفيتي elle est indépendante de l'état de la matière. bien دونك رد معايا البال، بويسكو عندي هاد التروك، دونك تكون عندي نشوف واحد لا ريلاسيون هنايا، لي ريلاسيون اللي شفناها من قبل. ان اش كتساوي؟ ان على ان ا كتساوي لا ماس سور لا ماس مولير، كتساوي سي فوا في، كتساوي في سور في ام، كتساوي بي في سور ار تي. المهم كلهم سون بيان سور دي ايكواسيون كونسيرنون لا كونتيتي دو ماتيير. الى مثلا في ليكزارسيس كانوا خدامين بيان سور بلا كونتيتي دو ماتيير، اشنو ندير انا؟ ديما غنطلقوا من هاد لا لوا ان دو تي ايكالا ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. ديما غنطلقوا من هاد لا لوا هذا توجور باش خدامين هما بلا كونتيتي دو ماتيير. شنو غندير انا؟ غادي نجي هنا، شنو هي لا كونتيتي دو ماتيير؟ هي ان سور ان ا. اذا غنجي هنا نقسم على ان ا، وغنجي هنا نقسم على ان ا. اذا شنو هي هادي؟ ان على ان ا هي لا كونتيتي دو ماتيير، سوف هاد ان دو تي غيعطيني بوتي ان دو تي، وهاد ان زيرو غيعطيني بوتي ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. ها هو الوا اخر دابا، ولكن هذا ما تجيش تحطو مباشره، خصك تحط بعدا تقول لي اون سي كو ان دو تي تقسم على ان ا اللي تحط هذا اللي دخلنا في ليكزارسيس، تجبد لو طون، تجبد داكشي كامل اللي درناه ان دو تي، كيبقى يتعاود في تو لي لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف. شنو هي ان دو تي؟ سي لا كونتيتي دو ماتيير دي نوايو ريستون. شنو هي ان زيرو؟ سي لا كونتيتي دو ماتيير دي نوايو انيسيال.
ou bien la quantité de matière des noyaux total. Lambda, la constante radioactive. T, la date considérée. وهذا الشيء كيبقى يتعاود ديما n de t décroît, n0 bien sûr constante, n petit n d غتلقاها هي n0 moins n de t لأن n0 هي لا سوم هذا دونك هي n0 فاكتور ولا بيان نقدر نفاكتوريزي هنا لأن هذه شنو هي n0 moins شنو هي n de t هي n0 exponentielle moins lambda de t إذا تولي عندي n0 فاكتور de 1 moins exponentielle moins lambda de t هي ان دي توجور كاع لي لوا كيشبهوا بعضياتهم غير انت الا عطاك شي حاجه من غير ان دو تي خاصك ديمونطري عليها كيفاش لقيناها بيان الا مثلا خدامين بلي ماس في ليكزارسيس اش غناخذ لاحظ معايا ديما انت غتاخذ هذا خدينا مع هذا دابا ياك دزنا من هنا لهنا دابا خدام بلي ماس غتاخذ هذا مع هذا شتيه هذا مع هذا اش غتقول لي غتقول لي نورمالمون ان على ان ا اش كتساوي كتساوي لا ماس سور لا ماس مولير ان ا ولا ماس مولير راه كونستونت اذا ان اش غتساوي هنا ان غتقول لي ان كتساوي هي ام فوا ان ا سور لا ماس مولير اذا الا قلنا بواحد لي شونتيون ديال اليورانيوم مثلا قلنا ان دو تي غتقول لي هي ام دو تي فوا ان ا سور لا ماس مولير هذه وهذا سون دي كونستونت الا قلنا ان زيرو غتقول لي ام زيرو فوا ان ا سور لا ماس مولير غتشد هذا الشيء هذا وتعوضو هنا في ان دو تي اشنو عندنا حنا عندنا ان دو تي كتساوي ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي اشنا هي ان دو تي نعوض بهذا الشيء هي ام دو تي فوا ان ا سور لا ماس مولير كتساوي نعوض ان زيرو شنو هي ان زيرو هي ام زيرو فوا ان ا سور لا ماس مولير فوا اكسبونونسيال موان لامدا دو تي مشات لي ان ا مع ان ا لا ماس مولير مع لا ماس مولير بقات لي ام دو تي كتساوي ام زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي شتيهم كلهم عندهم نفس لا فورم تو لي لوا الا قلنا ام دو تي ام زيرو الا قلنا سي دو تي سي زيرو اكسيتيرا كتبدا غير تشد هذا وتكوبليه مثلا خدم هو بلا كونسنتراسيون في ليكزارسيس الا كانت مثلا هذاك ليشونتيون كان مثلا ليكيد كان سوليسيون كانت النويو راديو اكتيف سوليسيون الا غناخذ هذا مع هذا ساشون كيقول لك مثلا لو فوليوم راه كونستونت اش غادي نقول ليه غادي نقول ليه ان سور ان ا اش كتساوي سي فوا في اذا ان اش غتساوي سي فوا في فوا ان ا هادو مالهم كونستونت اذا الا قلت هنا ان دو تي غتقول لي سي دو تي فوا في فوا ان ا الا قال لي ان زيرو كتقول لي سي زيرو فوا في فوا ان ا اذا اعوض لي في لا لوا ديما ان دو تي شنو هي هذه هي سي دو تي فوا في فوا ان ا كتساوي ان زيرو شنو هي سي زيرو فوا في فوا ان ا اكسبونونسيال موان لامدا تي مشى لي هذا مع هذا مع هذا اش بقات لي سي دو تي كتساوي سي زيرو اكسبونونسيال موان لامدا دو تي اكسيتيرا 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 رد معايا البال هنا امتى كنخدم بهذا الا كان عندي فارياسيون في ليكزارسيس ديال الفوليوم غنقول هنا ان دو تي في دو تي امتى كنخدم بهذا الا كان عندي فارياسيون دو بريسيون الا قلت ان دو تي في دو تي اي اون كونسيدير كو في كونستانت كنقول هنا ان دو تي بي دو تي فوا في على ار تي ان زيرو بي زيرو فوا في على ار تي اما الا كان الفوليوم هو لي فاريابل غنخدم بيان سور بهذا وبيان سور على حساب لي كا ديال ليكزارسيس كناخذ لوا كونفونابل انا كنشوف في ليكزارسيس خدام بلي ماس غنخدم بهذا ولكن خصني ديمونطري عليه كنخدم لي كونستراسيون كنخدم وهادو كاملين اللي مثلتيهم سي اون فو ريبريزونتي بيان سور ام دو تي غنلقاه كيدير ديكخوا من غيبدا من ام زيرو التون فيغ زيرو في البلوس لانفيني تو لي رومارك اللي قلناهم على ان دو تي كيبقى يتعاودوا تو لي لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف سوا بلا كونتيتي دو ماتيير سوا بلا ماس سوا بلا كونسنتراسيون بيان سور وصلنا مانتنون لا فان ديال هاد لا سيونس بيان سور هي لا ديرنيير سيونس في لو شابيتر نيميرو 1 في لا فيديو بروشين ان شاء الله غادي اونتاميو le deuxième chapitre اللي هي noyau énergie et la masse bien sûr غادي نشوفوا l'équilibre masse énergie selon monsieur Einstein l'énergie égale à m fois c au carré plusieurs trucs غادي نشوفوهم تما ولكن كيبقى صراحه هاد البارتي ديال لو شابيتر نيميرو 1
فيها bien sûr plusieurs trucs اللي غادي تكون plus lourd par rapport au deuxième chapitre. يعني ضبطتي هذه الشابيتر اللي جايه في النيوكليير سهله. دونك ما تنساوش تبارطاجيو لي فيديو مع لي زامي ديالكم لا شين اي مون كونت انستغرام. نخليكم الى حصه مقبله ان شاء الله تعالى. نتمنى لكم التوفيق والنجاح ونتلاقاو في حصه مقبله باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله.